إذا بيطلع هيدا خينا والنعم. مونتانا من وين خطر له هالاسم؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، صبر جميل بالله المستعان. تليفون مين هيدا؟ هيدا من جاكيتة سماهر. هذا تليفون ابو نمر. منو هذا ابو نمر؟ المسلح اللي كان حابسني. الو الو سماهر، عم تسمعيني؟ ولك الله يسامحك، بس انا شو عملت معك؟ غير اني اطمنت لك وثقت فيكي، هيك بتعملي فيني؟ هيك؟ على كل الاحوال اسمعيني كثير منيح هلا، اذا كنتي بعدك قريبه من هون بعدي قد ما فيكي، واذا بدك ياني ساعدك انا فيني اجي ساعدك، قولي لي انت وين بس. ليش شنو صاير؟ الوضع هون مش منيح ابدا. شنو يعني الوضع مو منيح؟ وين شمس؟ رجال عبده انقلبوا عليه، كمشوه هو وشمس وربطوهن ورح يقتلوهن. يا ويلي. ربي سماهر، ربي.